بعد اخوك ليش هسه ماكو، ما جبتوا لنا ريوق لا امس ولا اليوم ريوق؟ ها؟ إيه لا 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 اصور، لا اصور، لا اصور، اصور. ليش ما اصور؟ لا ريوق ولا شيء، جاي تاخذ من راتبنا 90,000 دينار. ليش امس ريوق ماكو؟ امس ريوق ماكو، اليوم ريوق ماكو، انت توك جايني. ها؟ لا سيد لا شو، لا ظل تصيح بعد مرة ثانية، انت لا لا ظل تصيح، خش لا لا صيح، لا ظل تصيح. قسما ما عليك، جاي تقسم راتبي 90,000 دينار. ايه سيارة ماكو، امس ماكو سيارة، اليوم ماكو سيارة. هذا بالارزاق، شوفوا هاي ارزاق الشرطة، هاي بالسوبر، شوفوا هاي ارزاق، ها شوفوها، هاي ارزاق الشرطة. يا وزير الداخلية، يا وزير الداخلية، يا رئيس الوزراء، يا رئيس الوزراء، هذا شوفه، هذه يقول سيارة عاطلة، هذه.